سعد المجرد يعلن رسميا زواجه من غيتا، حيث نشر منشورا عبر حسابه على انستغرام جاء فيه: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم المودة والرحمة، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وبقوله عز وجل: أطلب من الله أن يجعل زواجي خطوة مباركة، وأن يبارك لي فيه وللمصون غيتا بالرفاهية والذرية الصالحة، إنه على كل شيء قدير. طيب، أهم ثلاث نساء بحياتك؟ الوالدة والوالدة. أنا متأكد حتقول الوالدة كمان، عادي، حفظتك لأن وفي حدا كتير عزيز عندي وعلى قلبي يا غيتا. أوكي، اسمها يا ريتا. غيتا. ريتا. غيتا. أوكي. بالغين. غيتا. أيوة غيتا. غيتا. غيتا يعني كانت معايا في الشدة وفي الحلوة وفي